Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh al-Mufid en mathématiques de la première année d'enseignement collégial international. Donc aujourd'hui nous avons une nouvelle leçon intitulée l'addition et la soustraction des nombres décimaux relatifs dans la page 76 et la page 71. Donc on va commencer par un QCM, choisir la bonne réponse. Donc, on a la première proposition, on a moins 8 degrés plus 13 degrés 0 degrés. Parmi ces températures, la plus basse est. يعني هادو ce sont des températures. إذن هذه درجات الحرارة اللي مثلا كتافيش في واحد المحرار. شكون هي la plus basse? La plus basse c'est-à-dire الأقل. Donc bien sûr هي moins 8. لأن فاش كنتكلموا على moins 8 degrés سيتادير حنا خدامين تحت الصفر، يعني ان درجة الحرارة يعني دنيا. إذن وبالتالي لا بون ريبونس هي moins 8، لأن 0 درجة هي أكثر حرارة من moins 8. دونك هذا هو علاش هادي إي بلو بتيت كو هادي، وهادي إي بلو بتيت كو هاد لا فالور ديال لا تمبيراتور. دونك on passe à la deuxième proposition. Sur une droite graduée ci-dessous, la distance du point M à l'origine O est égale à. هذا هو l'origine ديال la droite graduée اللي déjà اشتغلنا عليها كتير في la leçon précédente. donc هاد la distance هادي من هنا لهنا est égale à quoi. donc هنايا باش ما ديروش لي فوت دائما كنشوف التدريجه. donc عندنا 1 2 3 4 donc 4. Donc la distance, ماشي moins 4. Il faut différencier entre la distance et l'abscisse. L'abscisse c'est moins 4. ولكن la distance المسافة اللي كيتبعد بها M على. Il faut faire très attention. هادشي مازال غادي نشوفوه bien sûr في هذا الدرس هذا. Donc la distance c'est 4. La distance toujours est positive. ما عمر la distance كانت négative. Donc, on va aller la deuxième proposition, la troisième. Donc, Saïd gagne ses parties à un jeu le matin. يعني سعيد ربح 6 ديال البرطيات كنقولوا في الصباح، وخسر 9 في لو سوار. يعني شنو هو الريزولتا نتاعو في اليوم فاش مشى للدار وسال اليوم؟ شنو هو الريزولتا؟ دونك الريزولتا بيان سور هو رابح 6 وخاسر 9. اذا في النهايه يعني خاسر 3. دونك بيرد دو 3 بارتي. إذا في النهاية يعني خاسر. دونك غادي نمشيو لا سويفونت. دونك هنا لو ماتان لا تمبيراتور اي موان 4 دوغري، يعني في الصباح كانت درجة الحرارة ناقص 4، يعني درجة الحرارة تحت الصفر. à midi on remarque qu'il fait plus 7. يعني هنا إلا بغينا نمثلو درجة الحرارة إذا كانت موان 4 دوغري سيلسيوس، ثم دازت على الزيرو، وفي الآخر عطاتنا 17 مع ميدي. إذا السؤال لا ديفيرونس دو تمبيراتور إت إيغال، يعني الفرق بين هاد جوج درجة الحرارة اللي كانت في الصباح. إذا الفرق بطبيعة الحال من هنا حتى لهنا. إذا من هنا لزيرو كاين عندنا 4 ديال الفرق، ومن 0 ل 17 كاين عندنا 17، سكيفي أننا الفرق هو 17 زائد 4 سيتادير 21 درجة ديال الفرق. دونك هذه هي لا بون ريبونس. لوبوزي دو موان 4,2 اي. حنا ديجا تعرفنا في الدرس السابق على لوبوزي، وقلنا لوبوزي إلا كان عندنا الموان كنحيدوه كنرجع عندنا بلوس، وكان عندنا البلوس كنرجعو للموان. هذا هو لوبوزي. إذا هنايا لوبوزي نتاع موان 4,2 سي 4,2. دونك غادي ننتقلو لا دوزيام باج اللي غادي نكتشفو بها لا نوفيل لوسون. هاد لاباج هادي سي اون هاد لي زاكتيفيتي الهدف منهم الاكتشاف ديال لا لوسون، يعني لا فاميلياريزاسيون مع الدرس الجديد. شنو هي الحوايج اللي جديده اللي ما كناش كنعرفوها غادي نكتشفوها بطبيعه الحال في هاد لاباج هادي. غنبداو بالاكتيفيتي نيميرو 1. عثمان. إذن هاد لاكتيفيتي كتكلم على لاديسيون.
عثمان monte 4 marches puis descend 2. يعني عثمان طلع 4 ولا هبط 2. عثمان constate que les 2 déplacements qu'il a effectués reviennent à monter 2 marches. دونك هنايا عثمان فاش انتقل من الديبار وطلع حتى للقمه ولا هبط، في النهايه لقى راسو يلاه زاد 2. هو في الواقع هو طلع 4 ولكن فاش نقص 2 يعني في الريزولتا فينال يعني شحال عنده زائد 2. دونك هادشي اللي كتب بلس 4 هي الصعود فاش صعد في لي زيسكاليي. فاش صعد ب4، فاش هبط رجع ب2. دونك الا بغينا شنو مثلا شي واحد ما شافش عثمان فاش دار هاد لي زوبيراسيون حتى جا لقاه هنا، شنو غادي يقول؟ غادي يقول عثمان طلع 2 هي هادي، ولكن هو ما شافش بان راه طلع 4 ولا نقص 2. هنايا شنو بغينا نقولوا؟ بان بلس 4 بلس موان 2 ايت ايكال بلس 2. هادي دابا هادي ارقام جديده، مفهوم جديد ديال الاعداد اللي سميتها لي نومبر ديسيمو ريلاتيف. غادي نشوفوا لو دوزيام كا. عثمان ديسون 3، اذا عثمان كان هنا، هذا هو الديبار ديالو كان هنا، نزل 3. دونك شنو معناتها نزل 3؟ يعني موان 3. دونك نزل 3 يعني موان 3، ومن بعد عاوتاني نزل 4. يعني في التوتال الا خليتيه هنايا وجيتي لقيتيه هنايا، انت ما شفتيش هاد لي زوبيراسيون اللي دار، غادي تقول اذا هو نزل 7. نزل 7 سيتادير موان 7. يعني دو بوين دو في ماتيماتيك موان 3 بلس موان 4 تيغال موان 7. دونك انطلاقا من هاد هاد جوج الحالات غادي نحاولوا نملؤوا لو طابلو سي دوسو. Compléter le tableau ci-dessous en remplaçant les 2 déplacements de Thman par un seul déplacement. يعني دابا هاد جوج لي ديبلاسمون حنا خصنا نعوضوهم بان سول ديبلاسمون، يعني لو ريزولتا فينال ديال لي ديبلاسمون. دونك هنا كومون فير؟ هنا عثمان مونت 8، يعني عثمان طلع 8 وهبط. اي ديسون فاش كنقولوا مونت يعني بلس، فاش كنقولوا ديسون سيتادير موان، يعني بلس 8 موان 4. دونك الا طبقنا عليه داكشي اللي شفنا في البروميير لي بروميي دو زيكزامبل غادي نلقاو بان عثمان الى مونتي 4 طلع 8 ولا هبط 4، سيتادير الى مونتي 4. عثمان مونت سيتادير بلس 5 بلي مونت، دونك مونت يعني هادي بلس وهادي بلس، سيتادير كيس كي لا مونتي الى مونتي 7 سيتادير بلس 7. عثمان ديسون 7 هبط 6 هبط 7 وعاوتاني هبط 3. دونك ديسون سيتادير غتعطينا ديسون شحال 10. اذا شنو كنلاحظوا هنايا؟ كنلاحظوا بان فاش كيكون عندنا لو ميم سيني كناخذوا داك لي سيني وكنديروا ليغاليتي لا صوم، كنديروا المجموع لاديسيون. كيما هنايا عندنا بلس خدينا بلس ودرنا المجموع. هنايا عندنا ديسون سيتادير موان، هنا مونت سيتادير بلس، سيتادير طلع 4 وهبط 4 يعني بقى بلاصتو، يعني 0، ما طلع حتى درجه ما هبط حتى درجه، وبالتالي سي 0. عثمان ديسون 7 سيتادير موان، مونت 1 موان 7 موان 6 بلس 1 سيتادير موان 5. فوالا دونك هذا تمهيد ديال هاد لي نومبر ريلاتيف لاديسيون تاعهم. دونك غادي نمشيو لا سوستراكسيون في لاكتيفيتي نيميرو 2. كنزة ابيت او 3 ايطاج، يعني كنزة كتسكن في 3 ايطاج. هنايا مزيان نديرو واحد لا بتيت، اذا هذا هو 3 ايطاج. دونك عندنا دي زيطاج، نعتبرو هذا هو 3 ايطاج، يعني كاين بروميير دوزيام ايطاج وكاين عندنا بروميير ايطاج وكاين ريد شوسي. دونك غادي نشوفو. دونك ليسونسيال هو ان هنا كتسكن كنزة. Pour se rendre au premier sous-sol, il doit descendre 4 niveaux.
دونك هنايا باش توصل للسو سول. دونك نيفو 1 2 3 4 باش توصل سو سول. دونك هذا هو لو سو سول. دونك هذا بروميي ايطاج، هذا دوزيام ايطاج، هذا الريد شوسي، هذا موان زان، هذا موان زان سيتادير سو سول الاول، هذا موان دو سو سول الثاني. اذا باش توصل لهنا كنزه خصها تهبط 1 2 3 4. دونك هذه هي سيتادير il doit descendre حنا كنعرفوها موان 4 niveaux. On peut le traduire cette situation par moins 1, moins 4, moins 3 est égal à moins 4. Donc d'abord غادي نشوفو sa maman gare sa voiture au parking du deuxième sous-sol. Donc هذا البروميي sous-sol، هذا دوزيام sous-sol. إذا هنا غادي تقاري الأم نتاعها لا فواتور. Il prend l'ascenseur se rendre au 4e étage. إذن de combien de niveaux monte-t-elle؟ إذن هي غادي تمشي للكاتريام إيطاج، هذا هو الكاتريام إيطاج. إذن من هنا غادي تمشي حتى لهنا. دونك شحال ديال لي نيفو غادي تقطع الأم نتاعها. دونك إلا جينا هنايا نحسبو، دونك عندنا 1 2 3 4 5 6، سيتادير غادي تقطع 6. ولكن شنو هي لوبيراسيون؟ لوبيراسيون هي 4 موان 2 كيما داريو هنايا. دونك 4 موان 2 سيتادير هي 4 بلوس 2، لأن هاد الموا غادي يدخل على هاد الموا غادي، وبالتالي غتعطينا 6 نيفو. دونك فوالا بالنسبة لهاد لاكتيفيتي نيميرو 2. غنمشيو لاكتيفيتي 3. La droite graduée et distance. Sur cette droite graduée, l'unité de longueur est le centimètre. إذن وحدة القياس هي السنتيمتر. La première question. Calculer les distances BC et DC sans utiliser les abscisses. يعني هنا غادي نحسبو BC et DC ولكن sans abscisses. غادي نشوفو comment utiliser. Donc بالنسبة ل BC شحال كتساوي اون سنتيمتر، ثم بالنسبه للدي سي سون يوتيليزي لي سنتيمتر. دونك غنمشيو لبي سي. بي سي باش نعرفو لا ديستونس غادي نحسبو لي غرادياسيون. ها لا غرادياسيون الاولى، لا دوزيام، لا تروزيام، اذا 4 سنتيمتر. بالنسبه للدي سي دونك عندنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. دونك 11 سنتيمتر. هذه هي لا ديستونس. لا ديستونس يعني شحال من سنتيمتر كيفصل الدي على السي. بالمسطره الا بغينا نحسبوها نلقاو 11 سنتيمتر. لا دوزيام كيسيون غوتروفي لو ميم ريزولتا ا ليد دي زابسيس. دابا بغينا نلقاو هاد لي ريزولتا ولكن باستعمال لي زابسيس. اذا لي زابسيس دابا الا بغينا لا ديستونس بي سي باستعمال لي زابسيس. دابا شكون اللي كبير؟ واش شكون اللي كبير في لابسيس؟ لابسيس كنديرو الكبير، لابسيس ديال الكبير كنطرحو منه لابسيس نتاع الصغير. دونك عندنا سي هي اللي كبير. دونك ابسيس، دونك هنايا ابسيس ديال سي غادي نطرحو منه لابسيس نتاع بي. نشوفو شنو هو لابسيس نتاع سي. هو 6. هاد الموا اصليه. لابسيس نتاع بي هو 2. 4 6 موان 2 ايتيكال 4. دونك داكشي اللي لقينا نيت حتى بلا ميثود سون ابسيس. اذا ها حنا لقينا بلابسيس بحال سون ابسيس. غادي نمشيو نطبقو هادشي على لا ديستونس دي سي. شكون اللي كبيره شكون اللي عنده كبيره ابسيس؟ سي. اذا لابسيس نتاع سي غنطرحو منه لابسيس نتاع دي. لابسيس نتاع سي عندنا هو 6 موان لابسيس نتاع دي هو موان 5. اذا هنا غندخلو واحد الموان
وهذه غادي نطبقوا فيها داكشي اللي شفنا قبيله. هاد الموا مع هاد الموا غادي يولي بليس. اذا غادي تعطينا دونك اذا هاد لي بارونتيز بلاش. اذا 6 بلس 5 est égal à 11 سنتيم. اذا ها حنا لقينا لا ميم ديستانس en utilisant les abscisses. Donc deuxièmement, Amine affirme que pour calculer la distance entre deux points, il faut effectuer la différence entre leurs abscisses. Donc, excusez-moi. هنا d'accord, c'est pas grave. Donc هنا غادي نديرو la distance, ولكن est-ce qu'il a raison? أنا بالنسبة ليا il n'a pas raison. Il n'a pas raison. علاش؟ n'a pas raison. لأن علاش؟ لأن خصو يدير l'abscisse le plus grand. هو c'est une différence بين deux abscisses. ولكن هل يجوز أنني هنا ندير l'abscisse ديال بي ناقص ديال سي؟ لا يجوز. وإلا غادي نلقاو لا ديستانس نيجاتيف. سكيفي أنه إلا بغينا نقولو بتعبير صحيح دقيق on va dire la différence entre le grand abscisse moins le petit abscisse. Donc, on n'a pas raison. Donc, la différence entre le plus grand abscisse et le petit et le plus petit abscisse. Donc le plus petit abscisse. Donc هذه هي صراحة la différence صحيحة. Donc on passe à l'activité numéro 4. La propriété A moins B, A plus B, A plus moins B. يعني هنايا إلا كانت عندنا هذه كيمكن نرجعوها هذه. هذا هو لوبجيكتيف. هذه كتعطينا نقلبوا هذه هكا. يعني كيمكن إلا كانت عندنا هاد لا ديفيرونس نرجعوها هكا والعكس صحيح. هادشي اللي غادي نخرجوا من هاد لاكتيفيتي هذه. Complétez le tableau suivant en utilisant l'activité précédente. Que remarque-t-on? إذن هنا غادي نملؤوا هاد لو طابلو. دونك عندنا هنا donc عندنا A moins B est égal moins 2 moins 5. moins 2 moins 5 غناخدو الموان. هذيك هي داك ديسون 2 ديسون 5. هبطتي 2 وهبطتي 5 إذا هبطتي 7. donc moins 2 moins 5 c'est-à-dire moins 7. moins B شنو كتساوي moins B؟ كتساوي moins 5. هادي 5 إلا دخلنا عليها الموا غتولي moins 5. دابا إلا بغينا نديرو A plus moins B ديجا عندنا A وديجا عندنا moins B غادي نجمعوهم. إذا شنو غادي يعطيونا؟ غادي تعطينا moins 2 plus moins 5 حتى هي كتعطي moins 7. Donc la deuxième 1 moins 2 1 moins 2 لأن الموا هادي والموا ديال بي خصها تبقى. يعني غتعطينا 1 plus 2 est égal à 3. moins B est égal à 2. وإلا بغينا نجمعو 1 plus moins B يعني 1 plus 2 est égal à 3. La suivante 3 moins 5 c'est moins 2. moins B est égal à moins 5. 3 moins 5 est égal à moins 2. moins 3 moins 2. C'est-à-dire moins 3 plus 2 est égal à moins 1. لأن غناخدو الإشارات الكبيرة ونديرو الفرق. هادشي دابا نديروه في الدروس. donc moins 1. moins B est égal à 2. وهنا عندنا moins 3 plus 2 c'est-à-dire moins 1. 4 moins 1 est égal à 3.
moins b est égal à moins 1, 4 plus moins 1 est égal à 3. Qu'est-ce qu'on remarque? On remarque que كنلقاو le même résultat. نفس النتائج. يعني après avoir observé la colonne de A moins B, il y a la colonne A moins B, et celle de A plus moins B, formuler le résultat. إذن شنو هو le résultat? A moins B est égal à A plus moins B. وهي العنوان تاع هذه c'est une propriété qu'on va utiliser. إما نمشيو في هذا الاتجاه وإما نمشيو في هذا الاتجاه, c'est la même chose. Voilà, c'est la fin de la séance concernant la découverte de la leçon addition et soustraction des nombres décimaux relatifs.